السلام عليكم الخوت، بنوريكم شوية ديال الدجاج وتشوفوا معنا الدجاج كيفاش. نوريكم دابا الاسترالوب. دابا غنجيو عند الاسترالوب، هو اللي هنا. ها هو هذا الدجاج ديال الاسترالوب. ها شتي هذا الاسترالوب الخاص. ها شتي هذا الاسترالوب، سلالة ناضيه. هذا الاسترالوب هذا شتي استرالوب، دجيجات ديال الاسترالوب. اللي بغى شي حاجة مرحبا. هذا الفروج ديال الاسترالوب تا هو. ها شتيه فروج ديال الاسترالوب ها هو. هذه تا هي استرالوبه بالبيض، استرالوبه بيضاء بيضاء. هذا bébé، ها هو bébé. ها شتي هذه الاسترالوب خاصة زوين. هذا الاسترالوب شتي كلشي كحل كامل. هذا هو الاسترالوب الاصلي. هذا الفروج ديالو، الفروج ديالهم كذلك. بيبيات بيبيات راه كيبيضوا بيلو. شوفوا الدجاج الفيومي، ها هو الفيومي هذا. هنا كاين خليط السلالات، اصلا كاين خليط السلالات مخلطين فيه السلالات، فيه كل شيء، خليط السلالات كاين. هنا نشوفوهم. كاين الفركوس، كاين البيض ديال الاسترالوب، كاين خليط السلالات. هذا راه فيه الخليط تاع السلالات. شفتوه هنا خليط السلالات تاع الدجاج كاينين هنا، الفيومي، الاسترالوب، البلدي، كل شيء كاين. الاسترالوب هنا كاين، البلدي كاين، الفيومي تا هو كاين، الفرنسي. هذه العتوقه الصغيرة شتيها، عتوقه صغيرة هذه شتيها صغيرة. صغيرات هادو. هذا فروج، هذا كروازي، فروج كروازي. هذا هنا شتي هذا بحال اوسترالو مخلط بالفيومي. هذا الفروج شتي اوسترالو مخلط بالفيومي. شتو شتي ها هو كيبان هذا اوسترالو مع الفيومي. شتي كي كيخرج اللون داير اوسترالو مع الفيومي. ها هو الاخر عاوتاني اوسترالو مضروب بالفيومي. ها شتي الاوسترالو كي مخلط مع الفيومي. ها الاخر عاوتاني اوسترالو مخلط مع الفيومي. ها شتي ها هي كحلة ولكن مكسبه من الفيومي. علاش قلت لكم هنا كاين خليط السلالات، خليط السلالات مخلطين في السلالات مخلطين هنايا. غنجيب لكم هنا ثاني، نجيو عند هنا كاين الفروج، الفروج خاص، الفروج خاص كاين هنا. هذا هنا غير الفرارج الذكوره، هنا كاين غير الفرارج الذكوره. هذه البلاصة ديالهم خاصة، عازلينهم حيت الفروج كنبغيو نعزلو شوية بوحدو. ها هو هذا خاص هنا غير الذكوره. هادو الذكورة فيهم هاد الحمر الملكي كما كتشوفوا معايا هنا. ها هما فيهم هذا الفيومي وفيهم البلدي، كاين الفيومي وكاين البلدي. صافي كاين هنا الفيومي والبلدي، كلهم الفيومي والبلدي. الفراج اللي بالذكوره راه كاينين. ها هما الفيومي والبلدي اللي فيهم فقط هادو هنايا. اللي بغى شي حاجة مرحبا. فيهم شي بياسات ديال الاسترالو مع الفيومي، بحال هادي راه كاينه استرالو مع الفيومي. شتيها كي كتخرج. هذاك الاخر راه استرالو مع الفيومي، ها الاخر راه استرالو بالفيومي. شتي كيكون مضروب بالفيومي، كتكون دجاجه استرالوب الفيومي. هذا احمر ملكي، هذا العاوتاني الاحمر، هذا الاحمر الملكي شتيه هو هذا. المهم سلعه زوينة ناضيه. دابا غنمشيو لعند الفلوس، ندوزو عند الفركوس الصغير التربيات اللي بد. هذه السلالة فركوس هنا مخلطه، السلالة حتى هي مخلطه، هذه سلالة مخلطه هنايا غادي نشوفوه. هذا خليط السلالة تا هو مخلط، كاين نتو كاين الذكر. هادو تقريبا عندهم 3 شهور، 3 شهور هادو شتيهم عندهم 3 شهور. ها هما 3 شهور. في مع العتوقه هنا بزاف، غير العتوقه اللي بالعتوقه ديال البيض ها هي واجدة 20 يوم تقريبا. هذه التقيسه ديال 20 يوم، شتي 20 يوم عندهم. هادو عندهم 20 يوم، ها 20 يوم. شتيهم فركوس تاع 20 يوم، يلا عنده 20 يوم. ها هي الحضانة البوله كاينه كلشي كاين. هو هذا عنده 20 يوم، هذا عنده 20 يوم. هذا شهر، هذا عنده شهر، هذا الشهر اللي عنده. كاين الشهر، كاين 20 يوم، كاين هادو ديال هادو عندهم شهر في العمر ديالهم. يلا عندهم 4 ايام باش زادوا. هادو 4 ايام، يلا تزادوا ب4 ايام. هادو ماشي هادو، يلا تزادوا ب4 ايام. فقاسات اللي بغى شي فقاسه راه كاينين الفقاسات. 200، ها هي ديال 200. هذه كاينه فيها 250، هذه كتهز 250 بيضه، 250 بيضه. ها البيضة هذا شتي هي خدامه 250 بيضه. هذه هنا فيها الفيومي والبلدي والاسترالوب وبيبي. كاين الفيومي والبلدي استرالوب بيضه. هذه ديال بيبي، هذه ديال الفيومي، وها الاسترالوب ها هو ديال الاسترالوب، هو كيكون حمر شوية شتي. هذه استرالوبه جي باينين هاهم البلاطوات كاينين، اللي بغى شي حاجة مرحبا. ذلك هذه قربت تفقس، هذه فيها 100، هذه فيها مخلطه خليط السلالة حتى هي. هاي الشام خرج فريكسات هما خارجين، ها هما. ها البيض ناقبه كلشي ساير نقبها شتي، ها البيض ناقبه خارج شتي، ها البيض ناقبه شتي، ها كلشي البيض ساير تينقب تيخرج شتي. يلا بدا تينقبها شتي، كلشي البيض راه ناقب خارج تبارك الله. كاين الاسترالو والبلدي الفيومي. اوي ها هو الفريكيس، ها شفتوه قديداش يلا خارج من البيضة. مازال ما كملت نهار تبارك الله، اللهم بارك، الله يصلح.